دلوقتي هنحل problem 4.8 page 113. بيقول the particle shown in figure of 20 kilogram mass. الماس بتاع البلوك 20 كيلوغرام، هيأثر لتحت كده هنا 20 في 9.81 نيوتن. Is moving along a rough horizontal surface for which the coefficient of kinetic friction mu k بيساوي 0.2. طب البلوك ده هيتحرك المفروض كده to the right، ده اتجاه الموشن، هيبقى الفريكشن عكس اتجاه الحركة. الفريكشن هتساوي الميو كي في ان اللي هي 0.2 في الان. At initial velocity v node equal 4 meter per second at the position s equal to 0. احنا طبعا في الداينامكس عندنا initial و final. فهو initial البلوك كان هنا عن نقطة 1، وفي الفاينل هيروح لنقطة 2 هنا. فinitially ال v node أو ال v1 بتساوي 4 متر per second. لما البوزيشن بتاعنا كان 0، هو قال بوزيشن اس، بس احنا هنقول ان البوزيشن بالنسبه لنا هنعتبر رمز تاني اللي هو الاكس. يبقى البوزيشن هنرمز له بالاكس لان احنا عندنا الديفورميشن هي الاس. فالبوزيشن بدل ما نقول اس هنقول اكس، يبقى الاكس 1 بتساوي 0 عن النقطه هنا كان البوزيشن بصفر. الديفورميشن بكام؟ الديفورميشن كان ب 0.2. the spring is stretched ب 0.2، يعني الديفورميشن ب 0.2، يبقى S1 بتساوي 0.2. and the particle is subjected to a towing force P بتساوي 500 نيوتن. يعني هنا مدينا قيمة ال P، الفورس دي ب 500 نيوتن. determine the velocity of the particle at the position S بتساوي 1. يعني عند الفاينل هنا ال S بتساوي 1، يعني ال X2 البوزيشن بقى 1. طبعا هنا 0 متر، هنا 1 متر، هنا 0.2 متر. يبقى الديفورميشن هيبقى كام؟ هيزيد عن ال 0.2 بواحد، يبقى هيبقى 1.2. يعني عند نقطة 1 البوزيشن كان بصفر، الديفورميشن بتاع السبرينج كان ب 0.2. هيتحرك المسافة دي المفروض من 1 ل 2 1 متر. هيتحرك مسافة 1 متر، هيبقى الديفورميشن زيادة على 0.2، هيزيد 1 يبقى 1.2 متر. Determine the velocity of particle at the position S بتساوي 1، يعني عند نقطة 2 عاوز ال V2 بكام؟ The spring constant بيساوي 200 نيوتن على متر، يعني K بتساوي 200 نيوتن على متر. تمام. ايه اللي محتاجين نعمله دلوقتي؟ محتاجين نعمل ريزوليوشن لل 500. فهنا ال 500 دي هتبقى هنا 500 كوزاين في بتاع السلوب ترينجل ده اللي هي 4/5، وهنا 500 في كام؟ في الساين اللي هي 3/5. وطبعا ما ننساش ان هنا في رد فعل اللي هو الان بتاع السيرفيس، وحطينا احنا خلاص الفريكشن. بس هي دي الفورسز اللي بتأثر على الجسم. أول حاجة هنعمل سيجما اف اوف واي ايكوال تو 0 عشان نطلع قيمة الان. يبقى عندي n بلس 500 في 3/5 minus 20 في 9.81 equal to 0. طبعا كده الفورس ال n هتطلع بالنيجاتيف،
فاحنا تداركا للمشكلة دي هنستخدم ال n، هنعمل الماس بدل 20 هنخليها 200. فكده الماس بتاعت البلوك هنعتبرها ب 200 بدل 20. كده هنقدر هنحسب ال n هتطلع لنا بالبوزيتيف، يبقى ال n هتبقى 1662 نيوتن. تمام. بعد كده في اتجاه الاكس مش هنعمل سيجما اف اوف اكس بتساوي ام اي زي ما اتفقنا، عشان هنا عندي سبرينج. هنستخدم الرول بتاع الورك اند انرجي. هنقول ايه؟ الورك من 1 ل 2 بيساوي التشينج في الكاينيتيك انرجي. يبقى الفورسز اللي مع الحركة ناقص الفورسز اللي عكس الحركة مضروبين في الديستانس موفد اللي هي تي ناقص هاف كي S2 سكوير ناقص S1 سكوير اللي هو الورك دان باي ذا سبرينج يساوي هاف M V2 سكوير minus V1 سكوير. الفورسز اللي مع الحركة، الفورسز اللي في اتجاه الحركة هي دي ال 5 4/5 دي بوزيتيف، والفورسز اللي عكس اتجاه الحركة الفريكشن دي تبقى نيجاتيف. يبقى هنا 500 4/5 minus الفريكشن اللي هي 0.2 في ال n. طبعا ال n احنا جبنا قيمتها اللي هي 1662. كل ده مضروب في الديستانس موفد. المشوار بتاعنا قد ايه؟ من نقطة 1 لنقطة 2 هي الواحد. يبقى في 1 ناقص هاف الكي بتاع السبرينج 200 S2 الديفورميشن اللي هو التاني الفاينل اللي هو 1.2 سكوير ناقص الديفورميشن الانيشال اللي هو 0.2 سكوير بيساوي هاف في الماس بتاعت البلوك اللي هي 200 V2 سكوير ناقص ال V1 سكوير اللي هي الانيشال اللي هي 4. بس عندي في الايكويشن دي 1 unknown اللي هي ال V final. shift solve هتطلع ال V2. أنا حسبتها طلعت 3.908 متر بير سكند. بس كده، هي كده ده اللي كان مطلوب مننا في المسألة.